احسن وصفه يمكن لكم تستعملوا هي هذه. الناس اللي عندهم اضطرابات في الجهاز الهضمي ديالهم، اللي كيسبب لهم دائما انتفاخ واحساس بعدم الراحه. كيف ما كنعرفوا ان الناس اللي عندهم توتر ديال الاعصاب او مباشره بعد ما كياكلوا واحد الاطعمه كيحسوا بواحد الاحساس، يعني الم اللي كيكونوا عندهم في الجهاز الهضمي ديالهم بصفه عامه. كيف ما كنعرفوا فغادي ندير لكم واحد الوصفه زوينه بزاف، وصفه سهله بمكونات بساط موجودون في كل بيت لتحسين الراحه الهضميه بشكل طبيعي. هذه الوصفه كيبحث عليها الجميع، وصفة بسيطة كتساعد على تهدئة الأمعاء وتنظيم عملية الهضم. في هذه الوصفة هذه كنقدم لكم طريقة فعالة بمكونات طبيعية كما قلت لكم وسهلة التحضير وآمنة، تساعدك على تخفيف الانتفاخ ودعم الجهاز الهضمي ليشتغل براحة طوال اليوم. وصفة بسيطة بمكونات متوفرة في كل بيت، كيف ما كنجيب لكم دائما الوصفات الطبيعية كتكون مجربة 100% وعن تجربة زعما خاصة أننا كنجربوها وكتكون نتيجتها فعالة. كنعطيوها لكم الحمد لله. الأغلبية ديال الناس يلقاو عليها الراحة، كنحمدوا الله وكنشكروه، فنتيجتها رائعة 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 من أول استعمال. فهنايا غادي نبداو باول مكون اللي هو هذا. لا شك انكم تعرفتوا على المكون ديالنا الرئيسي والاساسي في هذه الوصفه اللي غادي يساعدنا على تخلص من هذه المشاكل كامله اللي ذكر ليا وقلت لكم من قبل. هنايا كيف ما كتشوفوا اللويزه فهي معروفه ومتواجده في جميع الدول، غادي تهناو بهذا المكون السحري من مشاكل ديال الجهاز الهضمي نهائيا. اللويزه كيف ما كتعرفوا كتساعد على تهدئه الاعصاب. بهذه الوصفه هذه اللي غادي نحضر معكم فهي غادي تحد لكم من جميع المشاكل اللي ذكرت من قبل. هنايا اول حاجه ما غاديش نزيد نطول عليكم في الفيديو، غادي ناخذوا واحد الكميه من اللويزه كما كتشوفوا. ما غاديش ناخذوا كلشي، غير هاد شويه هذا غادي نغسلوه ورجع معكم. غادي تغسلوه بالماء بارد ماشي دافي باش ما تحيدش منه دوك المنافع كيف ما كتشوفوا. وغادي ندوز وغادي ناخذ واحد الكاسرونه او اي حاجه نقدروا نديروها على النار. اول حاجه هنايا غادي ناخذ هنايا الشاي كيف ما كتشوفوا. الشاي كيف ما كنعرفوا انه مفعوله قوي بزاف في هذه الوصفه، هو كيساعد على الا كانت عندنا المعده ولا شي حاجه ولا كلينا شي حاجه دهنيه فكنستعملوه وكنشربوه هكا، يكون يعني بكميه وفيره في براد اولا في كاس وهذا، وكيطلق لينا وكيكون حار، يعني ما كنديروا لا سكر لا عسل لا والو، كنشربوه فالم ديال المعده ما كيبقاش نهائيا. هنايا غادي نستعملوا منه واحد الملعقه. هاد الناس اللي كتجيهم دائما المعده فكنصحكم انكم تستعملوا غير الشاي الاخضر او الشاي الاسود، فكاين بزاف ديال الانواع ديال الشاي، تستعملوا منهم واحد الملعقه وكتخليوها تغلي مزيان حتى ديروا لها الماء ساخن وتخليوها تغلي مزيان ويشربوها. الا كانت فيكم المعده ديروها وردوا عليا. المهم نرجعوا للوصفه ديالنا. كما كتشوفوا هنايا درنا الشاي، غادي ندوزو مكون ثاني اللي هو القرنفل اولا المسمار. غادي نستعملوا منه واحد 3 حبات كما كتشوفوا اولا 4. المكون الثالث اللي هي القرفه اولا الدارسين، غادي نستعملوا منها حتى هي واحد الكميه. الا كانت عندكم القرفه هكا مدقوقه ولا مطحونه يمكن لكم تستعملوها، ما كاين حتى شي مشكل. ودابا غادي ندوزو وناخذ واحد الكاس ديال الماء. كاس ديال الماء يكون عامر، كنديروه على هاد المكونات وكنديروه فوق النار حتى يبدا يغلى لينا الخليط، ونخليوه 2 دقائق ونطفيو عليه ورجع معاكم. وهنايا من بعد ما كيف ما كتشوفوا غلى ليا مزيان، دابا غادي نضيفوا
على هاد اللويزه هذه. كيف ما كنعرفوا ان اللويزه علاش ما ضفناهاش مع المكونات، اللويزه ما كنطبخوهاش، يعني المنافع ديالها كامله كتمشي لنا في البخار، يعني ما كتبقاش صالحه للشرب، خصها ضروري تبقى بحال هكا. نغسلوها بالماء بارد كيف ما سبق ليا وقلت لكم، وعاد كنضيفوا عليها الخليط، كنصفيوه بطبيعه الحال، كنضيفوا غير الماء، وداك الشيء اللي ضفنا من قبل فما كنضيفوهش. ها نتوما كيف ما كتشوفوا صافي. البقايا فكنحيدوهم نزولوهم. هذا المحلول ديالنا غادي نحطوا عليه واحد طبيصيل ولا شي حاجه، ولا نغطيو عليه ونخليوه لمده ديال 2 دقائق حتى ل 3 دقائق. ما خليناه واحد المده غادي نزولو هاد اللويزه هذه من بعد ما كناخذوا منها المنافع بطبيعه الحال. هنايا كنصحكم تقدروا تزيدوا عسل نحلي، يعني عسل طبيعي، تقدروا تشربوها فحال هكا. انا عن نفسي يعني كنشربها فحال هكا، باش هكا كنحس بانني كنشرب واحد الدواء اللي غادي ينفعني. كيف ما قلت لكم انا كنصحكم ما تزيدوا فيها لا عسل لا والو، لان واخا يكون طبيعي، لان الوصفه خصها تشرب هكا طبيعيه بهاد المكونات بدون اي اضافات. فهاد الوصفه غادي تساعدكم بزاف على عسر الهضم. الناس اللي عندهم دوك الفضلات المتراكمه اللي قدامين فكطردوا نهائيا من الامعاء ديالكم، صراحه هاد الوصفه رائعه رائعه رائعه، غادي تلقاو عليها واحد الراحه ما عمركم حسيتوا بها من قبل. وصفه مجربه، وصفه رائعه بكل المقاييس. هاد الوصفه كتهدئ الاعصاب، كتنقص الانتفاخ، كتعاون على تنظيم الهضم بطريقه طبيعيه وبلا مواد اضافيه كيف ما سبق ليا وقلت لكم. طريقه الاستعمال ديال هذا المشروب هذا السحري غادي تشربوه قبل النوم، نعسوا يعني كل ليله قبل النوم غادي تاخذوه 3 مرات في الاسبوع. هاد الوصفه هذه زوينه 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 بزاف، وهاد الوصفه تقدروا تشربوها حتى من مور شي اكل يكون ثقيل هكا، كتعشاو بشي حاجه يعني ثقيله تقدر تضركم في الليل، تقدروا تشربوا من موراها هاد المشروب، يعني بلا ما تحاولوا انكم تقولوا لا حتى نبغيو نعسوا. ولكن الا تعشيتوا وكنتوا غادي تنعسوا مباشره فكنصحكم انكم تشربوا هذا المشروب، حيت غادي تلقاو عليه رحمه ديال سيدي ربي، وغادي تدعيو معايا على هاد الوصفه السحريه. وصفه رائعه، انا صراحه كنسميها الوصفه المعجزه باش كتعطي نتائج احسن. المهم الفوائد ديالو كيف ما قلت لكم، فهي كتهدئ الاعصاب، كتنقص الانتفاخ، كتعاون على تنظيم الهضم بطريقه طبيعيه وبلا مواد اضافيه. وهنايا اللي جربها يخلي ليا التعاليق ديالو ويقول لي النتيجه اللي حصل عليها من بعد ما شرب هذا المشروب هذا. وان شاء الله ما تنساوش تدعموني بالاعجاب والاشتراك باش نوصلوا بزاف بزاف ديال الوصفات اخرين. واي وصفه بغيتوها او لا احتاجيتوها خليوها لي غير في التعاليق، وانا راه كنقرا تعاليق كامله وغادي نلبي جميع الطلبات. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو قادم ان شاء الله، تبقوا على خير.